مرحبا بكم. اليوم عندنا في القناة تستاهل هذا انه تظهر او تشتركون بيها، لان قناة منوعة طبعا، مال ميراكلس ومال اعياد ميلاد تهنئة، منوعة يعني كل شي بيها، واتمنى تشتركون بيها لان تستاهل توصل تقريبا 100 مشترك او اقل او اكثر، بس تستاهل لهن تدعبوا هاي. اتمنى منكم تشتركوها، بس تفعلون زر الاشتراك وتفعلون جرس حتى تطردوها وياكم، واتمنى تنفذون هالطلب. واتمنى منكم انه تشتركون بقناة هاي مبدعة، وبراها هم راح اطلع مبدعة ثانية نفس الشي بس يعني غير وحدة. مع السلامة.